بسرعة معلم بسرعة. شو من شو هربان؟ من المعسكر. معسكر شو عسكري؟ يستر على اختك نزيل، هلا بتطب فينا الشرطة العسكرية. لك شو عسكري ما عسكري، معسكر مغلق، انا لاعب منتخب، امشي. والله لاعب منتخب انت؟ ايه والله. منتخب لك شو الاسم؟ اسمي حبيب. حبيب اللعيب انت؟ انا لك يسلم اللي خلقك هات بوسه. لك رافعين راسنا انتو. على راسي يا احلى منتخب سوريا عمي. الله حيو. بتعرف انه انا رفيقي جولا؟ باي نادي؟ بيلعب بنادي انتر نهر عيشه. انتر نهر عيشه؟ ايه سعيد حوزاني اسمه. والله مالي سمعان في هذا بسوريا هون. والله هذا خرج تاخذوه لعنكم على المنتخب، ما بتربحوا ولا لعبه. كيف شكول على كيفك عم لك. والله على راسي. الله وكيلك. اهلين بحبيب والله. والله على شو اسم الكريم؟ انا محسوبك ابجانتي عالي واطي زمر على الكون. والله احلى ابجانتي بعرضي. اهلين استاذ حبيب، والله على راسي. لك على التلفزيون ما تبين هيك، لك حليوه وشخصية وبيجاما وقصة. الله يسلمك يا رب. إيه شو هالبيجاما مفكرها وينها؟ والله عيرة، خليها لله. لا ولو. اي والله ما عم يعطوكم بيجاما؟ لا خليها لله. هيك تشدوا لنا حالكم ها، بدنا جوال جوال خردها. الله حيو، خلص لعيونك معلم. براباباب سوريا، براباباب سوريا. لك اهلين جولار، بعرضي انك ابن حلال، احذر مين في معي بالسيارة. حبيب اللعيب. بالله العظيم قل طيب قل له اخر لعبه ليش ما لعب؟ كان مصاب؟ انت قل له، انت قل له. كان مصاب؟ انت قل له. كان مصاب؟ انت قل له. قال اخر لعبه ليش ما لعبت؟ كنت مصاب؟ لك ما في شواطات للبوق. ايه كان مصاب، كان مصاب، كان مصاب. طيب قل له ايمتى طالعين على قطر يعملوا معسكر؟ امتى؟ انت قل له. امتى؟ انت قل له. امتى؟ انت قل له. امتى رح تسافروا على قطر؟ على قطر، على قطر؟ لك خلصوا طب هلا مصاب؟ قريبا قريبا قريبا. طيب قل له. قل له. قل له. قل له. قل لي سعيد شبه انت ليش داق لي؟ كنت عاوزك. إيه انا بالخزان عند الجنين، انا بالجنينه عند الخزان. ماشي تحت الشجرة. يلا ربع ساعة وبكون عندك. الله معك. ولك الله يقول لك ويحلك، صرعتني. لك ليش ما قلت له؟ يا اخي ما بدي اقول له، ليك جاي لهون الزلمة العمى، صرعتني. لسه قل له قل له قل له قل له. لك ليش ما قلت له؟ قوم لاقي لنا شي كاسة شاي خلينا ندخن السيجارة، قوم. شرف.